السلام عليكم يا شباب. دلوقتي احنا هنتكلم في مدونة السلوك وأخلاقيات الوظيفة العامة، ده وفق للقانون 57 من قانون الخدمة المدنية 81 لسنة 2016. وده من ضمن المتطلبات الأساسية والمهمة جدا في مفهوم الكوربريت جوفرنس أو حوكمة الشركات عندنا. طبعا الكود اوف ايثكس او مدونة السلوك دي من المتطلبات الأساسية أو البنود الأساسية اللي المفروض مطلوبة في الحوكمة، وهناخد السلسلة بتاعتها بحيث نعرف ازاي نعمل مدونة سلوك خاصة بينا. طبعا انا مهتم بالقانون زي ما قلت لكم اكتر، ان انت حضرتك تبقى عارف ايه المتطلبات القانونيه. يبقى ده المينيمم ريكويرمنت او المتطلبات الاساسيه او اقل حاجه مطلوبه بحيث حضرتك تقدر تقدم آه، آه، وثيقه وثيقه السلوك اللي موجوده. طبعا احنا عندنا المفروض لازم نبقى عارفين ان الاهتمام الاساسي آه، بالوثيقة أخلاقيات الوظيفة، إن ده هدفها تطوير الإدارة العامة، وطبعا بيسترشد بيها الموظف العمومي ويؤدي للتجانس والوحدة. ليه بقى التجانس والوحدة؟ إن كل موظف بيبقى جاي على غرضها الوثيقة، إن كل موظف جاي بخلفية مختلفة، بثقافة مختلفة، حتى لو اشتغل في شركات بيبقى فيه ثقافات مختلفة، فبيجي اوريدي احنا بنقول له دي آه، الثقافة بتاعتنا أو الطريقة بتاعتنا اللي بنشتغل بيها، وده الكود اللي احنا بنشتغل بيه اللي المفروض هو بيعلم بيه في أول تعيينه وبيتدرب عليه بحيث إن هو يسلك هذا السلوك. طبعا ده بيخلي كل الأفراد في المؤسسة بيبقى في تجانس والوحدة والتوافق الأخلاقي داخل الجهاز الإداري. طبعا الغرض النجاح الحقيقي بيتوقف على الموظف العام ومدى كفاءته وقدرته على القيام بمسؤولياته في تقديم الخدمة للجمهور وحسن معاملته والتيسير عليهم مهما تعددت وتزايدت متطلبات والاحتياجات اللي عندنا. فغرض ال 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 الوثيقة مش بس التعاملات بيننا وبين بعض كموظفين، لا ده كمان احنا بنتعامل مع الأطراف الخارجية زي الأطراف الداخلية بالظبط، فده بيأكد عليها وبيوضع القواعد الأساسية ليها. طيب تعالى نبص مع بعض الإطار المرجعي للمدونة في المواد الخاصة بالقانون اللي عندي والنصوص بتاعتها. في المادة 218 من الدستور نصت على تعزيز قيمة النزاهة والشفافية، فاحنا هنا برضو في الكوربريت جوفرنس بنتكلم على النزاهة والشفافية، ودي برضو هنعمل لها جزء خاص فيديوهات بحيث نعرف ازاي نطبق الشفافية جوه المؤسسة بتاعتنا. كمان ضمننا حسن أداء الوظيفة العامة والحفاظ على المال العام، ده مهم جدا. المادة 8 من اتفاقية الأمم المتحدة لمكافحة الفساد نصت على تسعى كل دولة طرف إلى أن تطبق ضمن نطاق نظامها المؤسسية والقانونية مدونات أو معايير سلوكية من أجل الأداء الصحيح والمشرف والسليم للموظف العمومي. محور الشفافية كفاءة المؤسسات الحكومية باستراتيجية التنمية المستدامة. طبعا احنا قلنا التنمية المستدامة دي مهمة جدا، السستينابيلتي، ودي برضو أحد الحاجات الأساسية، واحنا كان عندنا فيديوهات حضرتك برضو لو رجعتها على القناة بنتكلم فيها على التنمية المستدامة، وبرضو لسه في فيديوهات تانية إن شاء الله هنحاول نغطي بيها التنمية المستدامة، لأن هي دي من المتطلبات الأساسية دلوقتي في أي إدارة موجودة. بينص على إيه؟ رؤية مصر 2030. فطبعا رؤية مصر 2030 دي مهمة، دي المرجعية بتاعتنا في وضع أي استراتيجية أو قواعد موجودة. المفروض احنا بنرمي على الاستراتيجية دي وأهدافها عندنا، وكذلك سياسة تنفيذ الاستراتيجيات الوطنية للوقاية من الفساد ومكافحة العمل على تفعيل مدونة السلوك الوظيفي للعاملين بالجهاز الإداري بالدولة. المادة 57 من قانون الخدمة المدنية رقم 81 سنة 2016 نصت على يتعين على الموظف الالتزام بمدونة السلوك وأخلاقيات الخدمة المدنية. المادة 149 من اللائحة التنفيذية
للقانون الخدمة المدنية نصت على يتعين على الموظف على الأخص ما يأتي الالتزام بما ورد في مدونة أخلاقيات الخدمة المدنية. الاستراتيجيات مكافحة الفساد برضو دي محطوطة من قبل الدولة ل 2019-2022، واستراتيجية الوطنية لتمكين المرأة 2018. دي المرجعيات الأساسية لوضع لمدونة السلوك عندنا، فحركم دي أساسية. طيب الإطار بقى المرجعي للمدونة من ناحية التنظيمية بيشتغل بالطريقة دي. إيه هي بقى؟ في عندي بيبقى في مركز الحوكمة بالمعهد القومي للإدارة تابع لوزارة التخطيط والمتابعة والإصلاح الإداري. بيتكلم في إيه؟ المسح المقارن لمدونة السلوك الإقليمية والدولية في كل القطاعات العامة والخاصة. تنظيم مجموعات من ورش العمل المتتابعة، وذلك تفعيل آليات الحوكمة في صياغة تطوير المدونة. شملت ورشة العمل تجميع لآراء المجتمع الأكاديمي ومجتمع ومنظمات المجتمع المدني والإعلامي، ومجتمع قطاع الأعمال، ومجتمع الرؤساء والتنفيذيين والمحليين، إضافة إلى مجتمع الجهات الرقابية. فكل دول اتحطوا في ورش العمل وفي مركز الحوكمة اللي موجود في وزارة التخطيط، على أساس إن هم يتناقشوا ويحطوا البنود الأساسية ويقارنوا ما بين المدونات اللي موجودة بحيث نوصل لأفضل شكل لمدونة السلوك اللي موجودة عندنا. طب الرؤية بقى عندنا، احنا المفروض يبقى المدونة يبقى لها رؤية. الرؤية بتاعتنا المفروض تنميط الجهاز الإداري للدولة من حيث المعايير والقيم التي تتضمن السلوك الأخلاقي للموظف العام، وبما يتحقق رؤية مصر 2030 في تحسين إدارة موارد الدولة والاستجابة لتطلعات المواطن. فاحنا هنا بنتكلم على لازم وانا بعمل اي حاجة في رؤيتي او الفكر بتاعي لازم اكون حاطط في عيني او بستهدف البنود الخاصة برؤية مصر 2030. واحنا برضو هنتكلم على بنودها وهنحط فيديو ليها ان شاء الله عشان نعرفه مع بعض في كل الوزارات وكل التخصصات اللي موجودة. فان شاء الله هنحاول نعرفكم بيها بحيث ان هي دي اللي هتبقى الاساسيات. وحضرتك هتذكر وانت بتتكلم في مدونة السلوك ان انا بستهدف البند ده بستهدف البند ده، المرجعيات بتاعتي فيها في الجزء ده. فلازم في الاول المرجعيات زي ما احنا خدنا دلوقتي مع بعض المرجعيات الاساسيه. دي مقدمة كانت على مدونة السلوك، وهنتابع فيديوهات تانية بحيث نعرف ازاي نكونها. احنا خدنا فيها النهاردة المرجعيات والقوانين، وخدنا كمان فيها الرؤية والمرجعية بتاعتنا الأساسية. فبرضو لحضراتكم لو في أي سؤال أو استفسار يا ريت حضراتكم تسألوه، وأكون شاكر لحضراتكم. ولو حضراتكم شايفين إن ده الفيديو ده مهم لحد مهتم بيه، فيا ريت حضراتكم تشيروه. أبقى شاكر ليكم جدا وشكرا جزيلا، ونتقابل في فيديوهات أخرى إن شاء الله.